السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير، اموركم طيبه؟ خواتاتي، انا غادي نمشي دابا ناخذ واحد ال glace هنا في تركيا وغادي نسجل معاكم ال glace ديالهم هنايا، ماشي ال glace، cornet. غناخذ cornet وان شاء الله غادي نسجلو معاكم. كنت غنجلس في شي بليصه ناكلو، نريحو في شي بليصه هكا وناكلو ونسجل معكم حتى هذا البليصه اللي غنجلسو فيها، القهيوه اللي غنجلسو فيها، وكذلك ال cornet اللي غادي ناخذو وال glace ديالهم. هما عندهم بزاف ديال الانواع ديال ال glace، بزاف ديال الانواع، ماشي غير واحد، ماشي غير شكل ولا نوع ولا كذا، راه كاينين بزاف، ولكن انا غادي نوريكم واحد النوع من الانواع. المهم نوريكم شي حاجه، المهم تابعوني ان شاء الله، غادي نسجل معكم، غنسجل معكم ان شاء الله ال glace والطريقة باش كيحطوه هما، باش كيلعبوا به، كيبقاو يلعبوا به ويدوروه وداك الشيء. المهم انتم غتشوفوا كلشي بعينيكم. ها هما البنات، ها البلاصة اللي غنمشيو ناخذ فيها ال glace، هذيك الجهة راه هي لهيه ان شاء الله. مال هاد شوف قاده التليفون، صافي نجر غير شوية ان شاء الله. هنا ها هي هاد البلاصة، انا ديما تنجي ليها. ديما تنجي لهاد البلاصة هادي، خديت فيها ال glace شي جوج مرات، ان شاء الله غنعاود ناخذو اليوم. عجبني ال glace ديالو، ما بيهش، ما ضرنيش في كرشي. هاد القهوة اللي كيف ما كتشوفوا هادي ديما شحال من مرة جيت كليت فيها، السبت الحد مرة مرة، حيت انا كنطيب في الدار، حيت الماكلة ديال الزنقة الصراحة كتهلكني، مع انا عندي القولون تهلكني ماكله الزنقة. غنوريكم واحد المقهى ديال ها هي معروفة هادي، عرفتوا هاد المقهى معروفة هنا ديال الشاف، ولكن كان وقع ليه مشاكل مع بواه، هو اللي كان وقع ليه مشاكل مع الاب ديالو، باع ليه كلشي. هذه هي الزنيقه، ها هو مول ال glace وصلنا ليه كما كتشوفوا معايا. ها هو. السلام عليكم. السلام عليكم. ايوا هي هذه mix لتحت. Yes. Yes. المهم كيف ما كتشوفوا معايا غادي ناخذ شوية. ها هو شتي كيصيف السيد، ها هو كيصايب ليا هنا. عندهم واحد الطريقة كيصايبوا بها ال glace واعرة خطيرة الصراحة، خطيرة باش كيصايبوا ال glace. شتي؟ لا لا. شكرا. شكرا. هذه هي الطريقة اللي كيديروا. شكرا. كاين شي ميدا، كاين شي معلقه، حنا نقولوا معلقه. معلقه. فهمني والله الا فهمني. شكرا. غنجي نجلس في هاد البليصه هادي مع هاد القطيطه هادي مسكينه، اش غادي نوضها ولا اش غادي ندير ليها؟ ها هي ناعسه، شفتوها؟ شوف القطيطه فين ناعسه. انتم البنات يا بسم الله. أنا مستعد. انتم البنات هاد البلاصة الكلاص اللي خديت هو هذا. البنات، واحد القطيطه شي جيت ناكل هنا ال glace لقيتها، شتيها؟ هيا هيا ميمي ميمي مينوش. جلسنا هنايا، شتي مينوش ميمي. واخا العفيريته، واخا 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 ميميش. هاد الفيديو البنات راه سجلته في اسطنبول في اقصى البنات. ها هو ال glace اللي خديت. البنات دابا دقت عند الاول، دابا غادي نمشي عند الثاني نشوف تا هو ال glace ديالو كيفاش داير. غادي نقارن ما بين هذا وهذا. كليت عند هذا حيت شي جوج مرات وانا كناكل عنده، دابا هذه المرة الثالثة. وان شاء الله دابا غادي نمشي عند واحد السيد كنت كناخذ من عنده الحلوة، دابا غناخذ من عنده ال glace تا هو ونشوف ال glace ديالو كيفاش داير. يلا معايا البنات. عرفتي انا مع هادشي ديال المثلجات، مع هادشي ديال المثلجات مشكلة صافي، والله الا مشكلة مع هادشي ديال المثلجات. عرفتي راه لا اله الا الله محمد رسول الله، كيعجبني بزاف. دايرة بحال داك الفار ديال الحلاوة. ها هو ما بعيدش عليه بزاف، ديما ملي كنت كنبغي نمشي للمغرب كناخذ من عنده الحلوة، كيلو ديال الحلوة ولا 2 كيلو. علاش؟ حيت هنا الحلوة غالية الصراحة، غالية الحلوة هنا. الحلوة هنا دايرة 6000 ريال، 300 درهم الكيلو، وكاينه 400 درهم، كاينه 400 درهم 8000 ريال، وكاينه 6000 ريال، يعني ما بقيتيش تقدري تشريها. بالنسبة لل glace البنات، اولاد عمي وبنات عمي، هذا اللي خديت دابا داير، يا ربي تفكرنا في الشهادة، داير 30 درهم، 600 ريال، 600 ريال. هذاك mix غير cornet ماشي شي حاجة، المغرب رخيص عليه. غنمشي نشوف هذا تا هو شحال داير. هنا كتلقاي العيالات بزيفهم وبنقابه بحجابه، حتى كتجبد الكارو تبدا تكمي عندهم عادي. هنايا عادي، شي حاجة عندهم اللي هي شي حاجة طبيعية، زعما ماشي شي حاجة اللي هي غريبة ولا. بنات انا وصلت عند مول ال glace الثاني، شوف بعدا حدا هنايا العصير، اوه كيبرد على القلب. شوف مينوش مينوش مينوش، فين ما مشيتو تلقاو المشيشه. مش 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 مش. هاد الحوت عندهم بحال اللي عندنا حنا تماما. ها هو مول، ها هو مول، ها هو مول هذا مول البلاستيك، ها مول الحلويات. هذا ثاني. نشوف بعدا هاد الحلوة عنده هنا. السلام عليكم. أهلين، بخير. هذا هو السيد اللي كناخذ من عنده الحلوة ديما، انا رجعت عنده عاوتاني. المهم هذا المحل موالفه ديما كنجي كناخذ من عنده الحلوة، كناخذ من عنده كلشي، ولكن هذه المرة قررت ما نبقاش ناخذ من عنده. علاش؟ اولا ولا كيغلي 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 وصافي السيد شبع فلوس ولا يدير راسو بحال ما كيعرفكش. المهم خديت من عنده glace، خديت من عنده واحد جوج حليوات، عرفتو جوج حليوات صغيورين ب 80 درهم، جوج حليوات صغار ب 80 درهم. كيفاش داير ليها ما نعرف، ما عرفتش كيفاش حسبها، كيفاش حسبها هو، ما عييت ما نحسب معاه وما عرفتش كيفاش حسبها. البنات ما تنسونيش باللايكات ديالكم والتشجيعات ديالكم وال partage ديالكم. ولاد عمي وبنات عمي، تحية لكم في اي منطقة في العالم. البنات خديت هذا، ماشي بحال هذاك اللي عند الاخر في شكل وهذا في شكل، هذا في شكل مذاق في شكل والاخر مذاق في شكل، ولكن المهم الصهد هذا وصافي. هذا داير 10 دراهم، الاخر داير 30 درهم. هذا هنايا 10 الليرات والاخر 30 ليره. زوينة زوينه. بنات غنوريكم الحلوة ديال هادو اللي كليت، داك اللي كليت قبيلة. ها هي، شوف اللي قطعه زوينة بزاف البنات. كيف قلت لكم البنات، خديت من عنده ال glace، العافية شاعله عنده. خديت من عنده جوج حليوات، خديت ال glace الاول ومشيت عند هذا. خديت من عنده glace وخديت من عنده واحد جوج حليوات. عرفتي ملي جيت نخلصو قال لي 80 درهم. ديال اش 80 درهم؟ تحاسبت انا وياه مع ال cornet، قال لي ال cornet 10 دراهم. قلت له واش الاخر ديالاش؟ قال لي ديال هذوك جوج حليوات. عرفتي جوج حليوات صغيورين وصغيورين وما يشبعوش. هزيتها بفرشيطه وحده لحتى في فمي. قال لي 80 درهم. 80 درهم انا نشري بها في المغرب كيلو ديال الحلوة مخير واعر، ولا بلاطو ديال الحلوة ب 80 درهم. كيغليو بزاف بزاف، تيغليو ماشي كيغليو، كيشويو ويشنشنو. 80 درهم جوج حلوات، ما عرفت كي داير ليها كاع. كيسمعوك كتهضر بالعربية كيحسبهم عندك بير ديال البترول، كيحسبهم طلع عليا الدم. المهم البنات ما تنساونيش باللايكات ديالكم والتشجيعات ديالكم وال partage ديالكم، الله يحفظكم. طلع عليا الدم والله. خليكم ما تنساوش البنات، بارطاجيو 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 اخواتاتي حباباتي صحباتي صديقاتي بنات عمي ولاد عمي، الله يحفظكم وينجيكم.